من الاسئله المهمه عندك دايما في المناعه لازم تاخد بالك منها كويس جدا وانت بتحل، لما يجيب لك اشكال الانتيجينات ويقول لك مين الاخطر مين الاصعب، يا ترى مين اللي هيتعرض مين اللي مش هيتعرض، شغل عينك جدا. سؤال زي ده بيقول لك ان احنا عندنا 4 انواع للبكتيريات و3 انواع للاجسام المضاده. مين الاخطر اللي مفيش منه اي جسم مضاد؟ ده مدور رقم 3 ممكن يرتبط بيه، ده برضه مدور رقم 1 ممكن يرتبط بيه، رقم الأو مثلث ينفع يرتبط بيه رقم 2، لكن الإن مش هتلاقي له ولا جسم مضاد، وبالتالي هو الأخطر على الإطلاق على هذا الشخص. ولذلك لو اتصاب الشخص بإن ستكون استجابته بطيئة لأنها هتكون أولية، مفيش عندنا أجسام مضادة منها. سؤال تاني من الأسئلة المهمة، لازم تفرق ما بين الميكانيكي والكيميائي في خطوط الدفاع الأول. الميكانيكي يعني ما بيقتلش، يعني بيطرد بيمنع، ودول 2 الأهداب والطبقة القرنية في الجلد. المخاط، السملاخ، اللعاب في حد ذاته ينفعوا، السملاخ واللعاب تعتبر ميكانيكية. طب لما يخيرني ما بين المخاط والأهداب، تاخد الأهداب هي اللي فيها حركة. كان من الأسئلة المهمة جدا اللي لازم تبص عليها سريعة وانت بتراجع المناعة.